أحباب مشتل الصوبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خلص رمضان وخلص العيد وكل سنة وانتم طيبين. احنا النهاردة على أبواب الصيف وزرعنا مجهود محتاج مجهود مننا عالي جدا جدا جدا. علشان كده موضوعنا النهاردة عن التسميد. موضوع سهل بس فيه ناس كتيرة ملخبطة فيه، ولسه مع الأسف في ناس كتيرة بتستخدم المسميات غلط. النهاردة بعون الله هنطلع من الفيديو معانا كل حاجة عن التسميد ومفيش لخبطة تاني. سامحوني الموضوع ده طويل شويتين، بس هنحاول نختصر فيه على قد ما نقدر. الموضوع ده فعلا مهم، علشان هنكشف اسرار كتيره جدا ما يعرفهاش غير اصحاب المشاتل. بس قبل ما نبدا يا ريت تنزل حالا تشترك في القناه وتفعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. معاكم وسام صقر، مشتل الصوبه. استنوا. خلينا ندخل في الموضوع على طول. بصوا بقى، النبات بيستهلك 16 عنصر غذائي، ثلاثة منهم ربنا سبحانه الله وتعالى هو اللي بيديهم له. كويس، احنا ملناش يد فيهم خالص. ايه هم ال 16؟ ايه هم الثلاثة دول؟ هم الهيدروجين، اكسجين، كربون. الهيدروجين والاكسجين والكربون دول بيجوا للنبات عن طريق لا الهواء لا الميه. احنا ملناش يد فيهم خالص. ثلاثه كمان هم احنا بنسميهم العناصر الكبرى، اللي هم النيتروجين، الفوسفور، البوتاسيوم، اللي احنا بنسمع عليهم دايما بنقول NPK، اللي هم النيتروجين، فوسفور، بوتاسيوم. يلا بينا نقول كل عنصر من دول بيعمل ايه بسرعه كده. النيتروجين هو الخاص بالمجموع الخضري بتاع النبات، يعني النبات، الاوراق بتاعت النبات نفسها. النبات اللي عندنا عايزينه يبقى فيه مجموع خضري كبير، او عندنا نبات بيسقط ورق وعايزينه يبقى عنده اوراق، فيه اوراق ياما كثيفه. كويس، يبقى هو النيتروجين. الفوسفور بقى هو المختص بالتزهير بتاع النبات. يعني لو عندك نبات معقر مش عايز يزهر، المفروض ان هو نبات مزهر، معقر معاك مش عايز يزهر، كويس، يبقى هو عنصر الفوسفور اللي النبات محتاجه عشان النبات يظهر معاك. وبرضه خلي بالكم ان الفوسفور له علاقه بالمجموع الجذري. يعني ايه؟ يعني لو عندنا نبات لسه معقلينه شويه ويا دوبك طلع جذور حبه بسيطه، كويس، وعايزين الجذور ديت تبقى كثيفه من تحت، كويس، يبقى له علاقه برضو عنصر الفوسفور بالموضوع ده. اما بقى البوتاسيوم فهو انا بسميه التوك توك بتاع العناصر. يعني ايه؟ يعني هو سبحان الله اللي بيساعد كل جزء في النبات ان ياخد العناصر اللي هو محتاجها. يعني مثلا هو اللي بيودي عنصر النيتروجين للاوراق عشان يدفع النبات يطلع مجموع خضري حلو. وهو اللي بياخد عنصر الفوسفور ان هو يطلع انه يطلع انه يوديها لل... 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 للعقد الزهريه. كويس. هو التوك توك الموصلاتي بتاع العناصر الغذائيه، هو الموصلاتي، هو التاكسي او التوك توك. كده فاضل لنا 10 عناصر. احنا قلنا في الاول 16 عنصر، قلنا منهم 6، اتبقى لنا 10 عناصر. هم العناصر بنسميها العناصر الصغرى، وانا بسميها هو المكياج بتاع النبات، هو اللي بيخلي النبات شكله حلو. علشان كده على فكره ان في ناس كتيره قوي بتشتكي تقول لك انتوا بناخد النباتات من عندكم جميله جدا، تمام، بتروح البيت تقعد فتره حلوه وبعد كده شكلها بيبقى وحش. تمام، بتسمد حضرتك؟ اه بسمد. طيب بتدي عناصر صغرى؟ يسكت، مش عارف يعني ايه عناصر صغرى.
العناصر الصغرى ديت منها الحديد، منها المغنيسيوم، منها البورون. هم 10 عناصر انا بسميهم المكياج بتاع النبات. هو اللي بيخلي هم ال10 عناصر دول هم اللي بيخلوا النبات شكله حلو، شكله جميل. خلي بالكم انا بحاول اختصر بشكل بقول بسرعه وبشكل مختصر جدا، يعني على سبيل ان هو الموضوع دوت كبير ومتشعب، وفي مصطلحات كتيره وانا مش عايز ادخلكم فيها والاقي الناس نامت مني في نص الفيديو. معلش، استحملوا اختصاري واستحملوا المعلومات اللي انا اقولها بسرعه كده. طيب، نسمد ازاي؟ وايه انسب طريقه للتسميد وامتى؟ قبل ما اقول الكلام دوت، فاحنا كلنا طبعا بنسمع عن حاجه اسمها حامضيه التربه وقلويه التربه، وان التربه الحامضيه بتسيل بعض العناصر الغذائيه للنبات، وبالتالي النبات ما بيلحقش يستفاد بيها. وقلويه التربه بتخلي بعض العناصر الغذائيه برضو في صوره صلبه، بحيث ان النبات مش هيعرف يستفاد بيها. النبات ما عندوش سنان يمضغ الصوره الصلبه دي. كويس. وبنضطر طبعا نحط حاجه اسمها هيوميك اسيد عشان نقدم العناصر الغذائيه ديت للنبات ويعرف يمتصها، ونعادل البي اتش بتاع التربه، وبنخش مع بعض في ليله كبيره جدا جدا جدا. علشان كده بره مصر اكتشفوا حاجه جميله قوي قوي قوي، وبعدوا خالص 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 عن التسميد في التربه. بنسمد ورقي، بنسمد ورقي. العلماء اكتشفوا ان التسميد الورقي بيخلي النبات بيستفاد بيه اسرع. التسميد الورقي بيخلي هو اقتصادي جامد جدا، وهوريكم ازاي دلوقتي ان هو هيبقى اقتصادي. وهنتفرج سوا على طريقة تسميد الورقي، وهنقول على فكرة بعض اسرار المشاتل. كويس. علشان نقدر نسمد تسميد ورقي بشكل يدي جودة عالية. اهم حاجة يا جماعة ان المسمد اللي احنا بنشتغل بيه يكون بيدعم الرش الورقي. مش كل انواع المسمدات تنفع للرش الورقي، في انواع تنفع وفي انواع ما تنفعش. احنا بنبص على العبوة، بنشوفها انها بنعرف عن طريقها انها بتدعم الرش الورقي ولا لا. او لو مش بنعرف في الموضوع دوت، ممكن حضرتك تسأل صاحب مشتل يكون مؤتمن. اهم حاجة يكون مؤتمن، يقول لك ايه الانواع المناسبة جدا من المسمدات اللي تنفع للرش الورقي. انا هنا النهارده محضر بخاخة 2 لتر مية، وجايب المسمد بتاعي. انا بجيبه سايب على فكرة من مكان موثوق منه. كويس. وعلى فكرة انا نسيت اقول لكم معلومة مهمة جدا. في التسميد في الجذور، احنا لو زودنا الجرعة، ممكن بنعرض الجذور ديت للاحتراق او الحرق. كويس. بالنسبة للتسميد الورقي فهو آمن تماما. لو زودت الجرعة مش هيحصل حاجة خالص للنبات. كويس. وهوريكم دلوقتي الدنيا هتمشي ازاي، وهوريكم الجرعة اللي انا بستخدمها شكلها ايه، وهوريكم ازاي ان هو طريقة التسميد دي اقتصادية عن التسميد في التربة. تمام. انا بحط على فكرة، هقول سر من اسرار المشاتل برضه، خليكم معايا. انا المفروض احط 2 جرام على العبوه ال 2 لتر. كويس. انا بحط بالوايه، دي معلقه كبيره على فكره. انا بوريكم ازاي ان هو امن. تمام. دي دول اكتر من 2 لتر. هنقوله سر بقى من اسرار المشاتل. احنا عشان نسمد ورقي لازم نسمد الصبح بدري قوي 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 قوي، بعد الفجر، عشان بتبقى الصغور اللي هي بيمتص منها النبات السماد المغذي بتاعه تكون مفتحه قوي. طب في الوقت ده ببقى نايم، ما عنديش استعداد ان انا اسمد.
ما عنديش استعداد ان انا اقوم من على السرير، الدنيا ساقعه، اي حاجه. طب اعمل ايه؟ بجيب، ده السر، ده السر خالص يعني، في ناس قليله قوي اللي تعرف الكلام ده. بجيب 3 أو 4 حبايات يوريا. ده يوريا، ده يوريا. اليوريا دي هي البونبوني بتاع النبات. البونبوني بتاع النبات، هو النبات اول ما بيشم ريحه اليوريا، كويس، بيفتح الصغور بتاعته. نقفل برضو حاجتنا بعد ما نخلص. حطينا المغذي بتاعنا، وحطينا اليوريا، نقفل كويس عليهم. على فكرة برضو من الحاجات المهمة ان المسمدات دي كل انواعها لو رطبت ما يحصلش حاجة، النبات برضو بيستفاد منها، لان دي معادن فلزات، كويس. لو رطبت مش هيحصل اي حاجة خالص، انت ممكن ترجعها تشتغل بيها عادي جدا، مفيش اي مشكلة. بس احنا بنقفلها عشان ما يبقاش فيها تراب، ما يبقاش فيها مشاكل. طبعا بنرج ندوب السماد بتاعنا كويس قوي جوه البخاخه. وعلى فكره انا هوريكم حاجه برضو، احنا لسه هنقول كلام مهم. هنوريكم طريقه الرش الورقي، وده طريقه مهمه قوي برضو، لسه عندنا حاجات كتير عايزين نقولها. كده احنا البخاخه بتاعتنا مليانه، ويلا بينا هوريكم ازاي نرش. احنا قبل ما نرش احنا بنقفل البسبوس بتاع البخاخه على الاخر. وانا بنصح بصراحه ان احنا نستخدم الناس اللي في البيوت البخاخه بتاعت جلانس، لانها بتطلع رذاذ رفيع خالص، وده المطلوب. ان احنا مش عايزين نرش رش جامد، احنا عايزين بس رذاذ رفيع على النبات. بصوا بقى بنرش ازاي. رش سريع، مش عايزين النبات يبان ان هو مبلول. انا بالبخاخه دي بفضل ربنا علينا هت هتخلص لي، هتكفي لي الصوبه دي وتفيد منها كمان. وبالمره برضه اوريكم الزرع اللي عندي، عشان من باب الفشخره يعني، انا بحب اتفشخر بزرعي. ده نوع من الاجلونيما اسمه وايت، جميل قوي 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 قوي. ديفنباخيا كاميلا، الاجلونيما ليدي فالنتاين. ديفنباخيا كاميلا عندي احجام ما شاء الله اهي. الاجلونيما الليبستيك. عندي بوتس ما شاء الله، كثافة على أعلى مستوى. بس الكثافة بتاعته ألوان ما شاء الله. عندنا بيس ليلي، أحجام مختلفة وأحجام مزهرة كذا زهرة. مهم على فكرة برضو إن إحنا وإحنا بنرش نراعي إن ما يجيش الرش بتاعنا على أي زهور موجود. الرش المية بشكل عام بتأذي الزهور. لما نيجي نرش أو نروي أو بنيجي نسمد، ما يجيش المية على الزهر. وده برضو سر من أسرار المشاتل. بس عندي عود دفنبخيا جولد، بسم الله ما شاء الله، شجرة يعني نصه متداري في الزرع اللي تحته. بيس ليلي، السنجونيوم الريد فين، بس قمر أحجام ما شاء الله كبيرة جدا. السنجونيوم القلبو برضو نصه مستخبي تحت الزرع. بيس ليلي الفريجيتد اهي. الإخيميا أنا مسميها الإخيميا ديت نبات الفضاء، الزهرة بتاعته ما شاء الله. البوتس نينجوي.
ده مش امبريال ريد يا جماعه، ده ريد صن، ده فيلودندرون ريد صن. نملى البخاخه نزود الهواء اللي فيها. فيلودندرون ماماي الحلو قوي، داخله مصر جميله. الاوكسالس او الفراشه مقفله ورقتها عشان احنا بالليل. الاسد بتاعي الرويال كوين. بوتس الهوية. السنجونيوم البينك. دراسينا كيوي جام ما شاء الله. في عندنا سترينج اوف روتس او سلاسل القلوب ما شاء الله، كثافة على أعلى مستوى. دي لو اتفكت ونزلت هتنزل تجرجر في الأرض، كثافة ما شاء الله. ده قسم الصيانة اللي عندي. الألومنيوم سوبر وايت مع الألمنيوم بلانت إنتاجي. دي الأمهات. قسم العقد ألوكاسيات، ألوكاسيا فيريجيتد ما شاء الله اهي، طلع ورق، طلع نمو جديد. علم فلسطين. ماستير الماونتلي. ده الامبريال ريد. البركن النباتات الجميلة قوي. اه القمر بتاعي اجيب لكم واحد باين. الاسكندس البرازيلي اللي انا بموت فيه، النباتات الحلوة قوي. انا كده على فكرة خلصت الصوبة، سميتها كلها. انا كده سميت الصوبة بتاعتي كلها، ومعايا اكتر من نص او تلت العبوة لسه فيها مليانة. عشان كده احنا بنقول ان هو اقتصادي قوي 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 قوي. بعد 10 ايام، بعد 15 يوم، في الوقت اللي انت شايفه كويس، 10 او 15 يوم بنعيد التسميدة دي مرة تانية. طبعا لو احنا استخدمنا التسميد اللي في الارض اللي في التربة، المية هتنزل اغلبها لما بتدي رية غمر بالمسمد، مية كتير هتنزل في الارض، فبالتالي ان في الميه دي شايله مسمدات، فبالتالي ان انت حضرتك بتهدر في المسمد بطريقه فوق مستوى الخيال. انا النهارده ب 2 لتر بس سميت الصوبه بتاعتي كلها، اكتر من تقريبا 1500 زرعه، اكتر من 1500 نبات.
كويس. بتلتين بخاخة 2 لتر، يعني نقوله لتر ونص، بلتر ونص مية، لسه فيها مية. بس لغاية هنا ونكون وصلنا لآخر حلقتنا النهاردة، ويا رب تكون إن أنا أفدتكم يعني، واللي وصل لغاية هنا انتوا حبايبي وصحابي. دوسولنا بقى لايك، و... ولو عجبك الفيديو يعني دوس لنا لايك. وما تنساش الناس اللي تشترك في القناة، يا ريت تنزل دلوقتي حالا تشترك فيها وتفعل زر الجرس. ونشوفكم ان شاء الله رب العالمين. واكتبوا لنا في الكومنتات على فكرة، لو في اي استفسار اي حاجة اكتبوا لنا في الكومنتات. ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله رب العالمين مع الجنرال وسام صقر ومشتل الصوت.